سنقابله يوم القيامة؟ كيف سنقابل رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد سمحنا لهم أن يدنسوه؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا أختكم من فلسطين من غزة، ويعني سامحوني لا أتحدث الفارسية، إذا استطعت أن أتحدث العربية هل أستطيع؟ تفضل أختي، تفضل إن شاء الله تتكلم باللغة العربية إن شاء الله، تفضل. أول شيء الحمد لله رب العالمين، الله أكبر، والعزة لله ولرسوله وللمسلمين. الحمد لله رب العالمين الذي اصطفانا حتى نكون مجاهدين وشهداء للأرض التي بارك الله حولها ولمسرى نبيه صلى الله عليه وسلم. أحدثكم والله سبحانه وتعالى وحده يعلم. الكريمة إن شاء الله عليكم الصبر. أريد فقط أن أوصل رسالة لأهلي في أفغانستان أننا ننتظر منكم المدد. نحن متروكون لوحدنا في الميدان، المسرى مسراكم، ورسول الله صلى الله عليه وسلم أودعه أمانة عندكم. هذه فلسطين أرض الأنبياء جميعا، كلكم ستسألون عنها وعن أهلها وعن مقدساتها. الله سبحانه وتعالى سيسألكم. كل العالم تكالب علينا، كل العالم خاننا، كل العالم باعنا، كل العالم يحاصرنا ويقتلنا. مدد يا أفغانستان، مدد، نحتاج منكم المدد. دعت حركات المقاومة الإسلامية في فلسطين كافة الأمة الإسلامية أن تخرج بالملايين يوم الجمعة كمدد لله ولرسوله وللأقصى. لا تتركونا وحدنا. تكالب علينا الغربيون، تكالبت علينا أمريكا وألمانيا وفرنسا وبريطانيا وإيطاليا، يعلنون دعمهم للصهاينة الأنجاس، يدفعون لهم بالأسلحة والعتاد والعدة، لكن والله لا نخشاهم، والله لا نخشى في الله لومة لائم، لا نخشى أحدا إلا الله سبحانه وتعالى. لكنهم يجب أن يروا بأننا لسنا وحدنا، وأن أمة الإسلام بها أسود تفدي مسر الرسول صلى الله عليه وسلم. كانوا يدنسون المسرى ويسبون نبينا صلى الله عليه وسلم، ويضربون نساءنا في المسجد الأقصى، وينكلون برجالنا. كانوا منتشين، نفخوا البوق ودنسوا حائط البراق، وأعلنوا القدس عاصمة لدولتهم اليهودية. لقد تركتمونا وحدنا حتى وصلنا إلى هذه النقطة. نحن نحمد الله سبحانه وتعالى وفخورون بمجاهدينا، بارك الله بهم وسدد الله رميهم وأعانهم على من ظلمنا. لكنكم يجب أن تساندونا، يجب أن تأتوا لنا بمدد. مدد يا أفغانستان، مدد. هذه ساعة الصفر، إما أن نكون وإما أن لا نكون. لا نستطيع أن نخسر مسر الرسول صلى الله عليه وسلم. كيف سنقابله يوم القيامة؟ كيف سنقابل رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد سمحنا لهم أن يدنسوه؟ يحفرون تحت المسجد الأقصى، الله سبحانه وتعالى هو من يرفعه الآن. يريدون أن يهدموا مسر الرسول صلى الله عليه وسلم ويبنوا هيكلهم المزعوم. مدد يا أمة الإسلام، مدد. لقد استشهد 22 فردا من عائلتي، والحمد لله، الحمد لله، الحمد لله حتى يبلغ الحمد منتهاه. نحسبهم شهداء ولله الحمد والمنة، وما زالوا يقصفون
لا يستطيعون مجابهة المجاهدين في الميدان فيعاقبون المدنيين والأبرياء. الآن غزة تحرق وتباد عن بكرة أبيها، أحياء بكاملها دمرت وما زالوا يقصفون. متعنتون ظلم ومجرمون كفر ولا يخشون الله، ويعربدون بنا هكذا لأنهم يرون بأننا وحدنا. لم يروا المسلمين، لم يسمعوا كلمة المسلمين. أين أنتم؟ مدد مدد يا أمة الإسلام، لا تتركونا وحدنا. هذا مسرى نبيكم، والله سيسألكم، والله ستسألون. إخوانكم، وإن شاء الله عليكم بالصبر والنصر إن شاء الله قريب، إن شاء الله قريب إن شاء الله. عبدالعزیز صاحب زه خو ولاک خبرې کولی سم، تاسې مهرباني وکړئ عبدالعزیز صاحب. انا مولاي سيد ضياء الرحمن خبر زدا خورد الله يصبركم على مصيبتكم. صبر وکړه وروره. الله يصبركم أختنا الكريمة على ما أصابكم، والله إنه بلاء علينا أجمعين. أنتم أخواننا ونحن أخوانكم، لن نترككم لوحدكم. النصر قادم إن شاء الله أختي الكريمة. نعم، الغاشم اليهودي الإسرائيلي طغى وتجبر وتكبر على أرض الطاهرة المباركة القدس الشريف. فعلا قدس الشريف جميع الناس تركوها لوحدها للأسف، ما استطاعوا، خذلوا جميعهم، خذلوا للأسف. وهذا أحد الأسباب إنهم تجبروا على أرض الطاهرة وتكبروا وطغوا وأقصفوا وقتلوا الصغيرة والكبيرة. حالاتكم فعلا جدا يعني سيئة للأسف أختي الكريمة. يعني ما ندري إيش نقول لكم، لكن ثقوا تماما معاكم نحن قلبا وقالبا. ونحن يعني أيضا نطلب من المجاهدين اللي على أرض فلسطين يقاوموا. الله سبحانه وتعالى سينصرهم، إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. هذه الأيام الصعيبة لا تنسي أختي الكريمة إنها أيضا كانت في أفغانستان، ومدة 20 سنة أمريكا طغت وتجبرت على أرض أفغانستان. لكن مع مكافحة المجاهدين وصبرهم وتحملهم على جميع المصائب، الحمد لله وصلوا إلى ما هم يعني كانوا ينتظروا النصر، وانتصروا بإذن الله عز وجل. أيضا نحن نناشد أخواننا المجاهدين هناك إنهم يصبروا ويتكاتفوا. أهم شيء إنهم يتكاتفوا ولا يفترقوا، يجعلوا كلمتهم ورايتهم تحت يعني أمير واحد وشخص واحد. والله إن هذولهم جبناء لا يتحملون ولا يستطيعون الصبر. والنصر إن شاء الله قادم أختي الفاضلة. والله دموعكم علينا غالية، ألمكم ألمنا، تعبكم تعبنا، نشارككم والله جميع ما أصابكم والله العظيم. يعني نتابع جميع أوضاعكم، لكن للأسف أختي الكريمة يعني اليد بصيرة، يعني العين بصيرة واليد قصيرة للأسف. ونحن يعني بعيدون عنكم، بعيدون جدا. يعني للأسف الدول المجاورة يعني خذلوا للأسف الحكومات، الرؤساء الدول خذلوا شعبنا أخواننا اللي هناك. لكن ثقي بالله إن شاء الله إن النصر قادم. اثبتوا وثابروا وتحملوا، وإن شاء الله النصر قريب بإذن الله أختي الكريمة. واليوم أيضا في أفغانستان يعني صارت مظاهرات في منطقة أو في ولاية اسمها خوست، وعملوا مظاهرات كبيرة وقوية، والمظاهرات حتستمر. لكن ما يخفى عليك يا أختي أيضا إحنا في منطقة هيرات في نفس اليوم اللي المقاومة والمجاهدين اللي بدأوا الحرب على إسرائيل، نفس اليوم الله سبحانه وتعالى يعني أصاب منطقة هيرات بزلزال. والله إنه يعني نسينا مشاكلنا وأحزاننا، وعندنا شهداء تجاوزوا أعدادهم فوق 4000 شهيد عندنا تحت الأنقاض. لكن والله إنه مصيبتكم من مصيبتنا. لم نلتفت إلى ما أصابنا مثل ما التفتنا إلى ما أصابكم أنتم.
ونحن هنا في هذه السوشيال ميديا أقل حاجة ندعم وننصر بما أوتي لنا من قوة، نكتب وننشر ونعمل كل ما نستطيع، لكن مصايبكم من مصايبنا وألمكم من ألمنا ودموعكم علينا غالية بإذن الله ستزال وتمسح إن شاء الله بإذن الواحد الأحد. وجزاكم الله خير، وشاركتونا في هذا المجلس المبارك، وندعي لكم إن شاء الله دائما الله سبحانه وتعالى ينصركم إن شاء الله بإذن الواحد الأحد. وإن شاء الله قتلاهم في النار وقتلانا في الجنة، فهذا شيء عظيم. هذا الوحيد اللي نصبر عليه، قتلانا في الجنة وقتلاهم في النار، مثل ما قال الرسول محمد صلى الله عليه وسلم في غزوة بدر. يعني هذا فخر عظيم. فنحن قتلانا وشهداءنا هم في خير إن شاء الله، وهم جبناء قتلاهم في النار. فهذا الشيء الوحيد اللي يجعلنا نصبر ونتحمل ونثابر. جزاكم الله خير. فقط أريد أن أقول أنني أعزي نفسي والأمة الإسلامية وإياكم بشهداء الزلزال، وأننا ندعو لأهلنا في أفغانستان، ورأينا ما حدث. الله يصبرهم ويربط على قلوبهم يا رب العالمين، ويتقبل أحبابهم في جنات النعيم، اللهم آمين. لا نقول إلا ما يرضي ربنا سبحانه وتعالى. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ثم الحمد لله.